الناس اللي على بالهم ويعرفوني، الناس القراب ليا، على بالهم بلي انا مور الموت تاع بابا الله يرحمه jamais ما جيت بكيت عليه في les stories، قلت لكم بابا مات راح وخلاني وبابا وبابا، parce que انا mon père اعظم واغلى من اني نجي ندير دراما عليه في les stories. البارح والله كنت دايرة، كنت هذيك la story صورتها وطحت الدمعة وحدها، parce que تفكرت واش جوزت مع mon père وغادتني عمري بزاف، parce que قد ما انا انسانه سي دايما نخبي ضعفي ونخبي الحاجات اللي يوجعوني. انا jamais ما جيت بكيت لكم هنا في story قلت لكم توحشت بابا، ما نقدرش نعيش بلا به، انا بابا كان يحبني اكثر من كاع خوتي، انا اللي كان مدللني le plus. Les derniers temps وليت نحس بالقهر بلا به، وليت نحس روحي مقهوره، parce que انا كان عندي غير بابا، ولو كان جا عايش ما نلحقش ال situation اللي راني فيها دوكا، لو كان راهو فراها لي في نهار ما نلحقش انا كاع نعيش واش راني عايشه دوكا. صح عبالكم اقسم بالله غير حسيت روحي بلا كتاف بلا ظهر، اول مرة نحس روحي يتيمة for the first time، نحس روحي لا والي لا دلال لا جد. Malgré que après le décès تاع mon père، عبالكم بلي انا اخر وحده عيط لي بابا نهار موتو، وصاني على خوتي، وصاني على بزاف حاجات. انا على بالي يوصي فيا على واد سوف، parce que كنت في واد سوف، هو كان يوصي فيا على الدنيا. Eh ben سمحوا لي، eh ben انا عمري ما جيت وقلت لكم مانيش قادرة نعيش بلا بابا. كنت دائما نسي نلعب دور هذيك الاخت القوية ال forte اللي تعاون خاوتها وتوقف معاهم ونربي خاوتي ونخدم عليهم ونعاونهم باللي قدرت عليها واللي ما قدرتش عليها نديرها. اول مرة نحس روحي يتيمة ومقهوره وما قدرت ندير والو بلا بابا. لو كان جا بابا عايش لو كان والله ما لحقت لهاد ال situation. الحمد لله، الله يرحم بابا ويرحم كاع والديكم. وماذا بيا واحد ما يزيد يهضر لي في الموضوع، parce que انا خلاص قلبي جغ. دوك جماعة الهم هادوك يبداوني تبكي ودايره الماكياج، تبكي ودايره الاخر. درت ماكييت ولبست روبا وسقمت روحي وكامل، درت rouge à lèvres، كنت رايحة ندير shooting، كنت رايحة نتصور في قسنطينه، parce que راني في قسنطينه، راني في بلادي فيها ريحه بابا، parce que حنا سكيكديين. انا بس قسنطينه سكيكدا c'est واحد، الشرق كامل واحد، زير كامل واحد. كنت ناوية نروح نتصور من بعد ما قدرتش وجيت ندير لكم les stories voilà قبل ما يبداو يقطعوا فيا بسلامتهم. Spécialité كاين شي ناس spécially مخدومين لهذا الشيء، alors فهمتكم قبل ما تبداو تقطعوا، يعني عاونتكم عطيتكم نص منشار، زيدوا شدوا النص الاخر. هذا ما كان. وانا راني مقلعه دوك شوية، عندي طريق نلحق نوري لكم انا راني بلاد واحدة اخرى. يا انا رايحة لبلاد واحدة اخرى، سي نحجي على خاطري. انا نمشي بقاعدة ان لم تجد من يسعدك فحاول اسعاد نفسك، وهذا واش طول عمري وانا ندير فيه، ملي عرفت روحي، ملي زدت، ملي كنت child من غير بابا اللي كان يساعدني، طول عمري وانا نحاول نساعد نفسي ونساعد خاوتي ونساعد الناس اللي دايرين بيا. الحمد لله على كل شيء، الحمد لله. Donc j'espère، سمحوا لي، je suis vraiment désolée على les stories اللي تاع اليوم، على négativité كاع هادي والغمه اللي حطيتها لكم في story. نوعدكم باللي حتكون اخر مرة. كان لازم نفرغ قلبي، كان لازم نكون واضحة معاكم، كان لازم نكون réelle كيما عرفتوني من قبل. Donc ان شاء الله تكون اخر مرة تشوفوا فيها دموع في story، واخر مرة تشوفوا فيها الهم وهاد la négativité. ولا تسمحوا لي بزاف بزاف بزاف، je suis désolée، سمحوا لي.